اهلا بيكم. ناس كتير بعتت سألتني عن علاج لسرعة القذف غير البخاخات اللي هي بتنمل. علشان كده في الحلقة دي النهاردة هنتكلم عن اسباب سرعة القذف وطريقة العلاج الصحيح. الحلقة بتعتبر تكملة لحلقات الصحة الجنسية، والحلقة دي برضو فوق 18 سنة. انا عمرو ابو بكر ودي جوه الصيدلية، ويلا بينا نبدأ. اهلا بيك عزيزي المشاهد من حلقه مختلفه من جوه الصيدليه. بتعتبر فتره الجماع المقبوله من وقت العلاج هي من دقيقتين ل10 دقائق، لكن المشكله ان اوقات كتير المده دي لا تكون كافيه لاشباع الطرف الاخر، فبيصاب الرجل بخيبه امل. دي نقطه. اوقات كتير بيحصل انزال بمجرد العلاج مما يسبب احراج كبير جدا للراجل، وللاسف في اعتقاد غلط عند الرجاله انك لو قللت من فترة المداعبة ده ممكن يزود مدة الجماع او مدة العلاج، لكن للأسف ملوش اي علاقة بتأخير او بسرعة القذف. لكن للأسف لما انت بتقلل فترة المداعبة وبيحصل سرعة قذف بتبقى المصيبة مصيبتين. طيب سؤال جوهري جميل جدا، هي ايه الاسباب اللي بتؤدي الى سرعة القذف؟ لحد اللحظة اللي انا بكلمك فيها دي محدش عارف بالتأكيد ايه هو السبب الرئيسي، لكن في عوامل لقوا انها مرتبطة بسرعة القذف. زي ايه؟ في عوامل نفسية زي الإحساس بالذنب، يعني عملت حاجة غلط وحاسس بالذنب اتجاه شريك حياتك، فأنت مش قادر تمنتين أو مش قادر تكمل الفترة. يعني حصلت قبل كده ليك تجارب قبل كده حصل فيه قذف مبكر، فبقيت انت خايف ان يحصل معاك كده، فبقى عندك قلق وخوف انك مش قادر تكمل لو فضلت مدة اطول. اوقات كتير بيكون ضعف الانتصاب وخوفك انك ما تكملش فترة الجماع بيخليك على طول ذهنيا او نفسيا عايز يحصل انزال عشان ما تبدأش تتحرج او ما يحصلش احراج. دي الحاجات اللي احنا بنقول عليها العوامل النفسية، الخوف والقلق والذكريات القديمة او التجارب الفاشلة، كل ده ممكن يكون سبب نفسي وذهني. في عوامل بيولوجية زي ايه؟ يكون في مشاكل في الهرمونات، خصوصا ايه؟ خصوصا هرمون التستوستيرون اللي هو هرمون الذكورة، او هرمون البرولاكتين او هرمون اللبن. لو في زيادة في هرمون اللبن ده بيأثر كتير جدا على الانتصاب وعلى الرغبة، بيبقى ليه دور في سرعة القذف. تاني حاجة من المشاكل هي انك يكون في مشاكل في الانتصاب، وثالث حاجة ان يبقى عندك التهاب في البروستاتا. اتكلمنا في فيديو كامل عن التهاب البروستاتا وعن دورها، اكتشفنا ان التهاب البروستاتا واحتقان البروستاتا المزمن بيبقى ليه دور كبير جدا في تأثيره على سرعة القذف. احنا دلوقتي فهمنا الاسباب، فخلينا ندخل على الروشتة وده اللي كلكم مستنيينه. اول حاجة في العلاج هنعالج او هناخد حاجة نظبط بيها البروستاتا، وكده هخليكم ترجعوا للفيديو القديم وتعرفوا كل الحاجات اللي اتكلمنا فيها بالتفصيل. لكن هقول لكم كده على الحاجات سريعا. هنا محتاجين ناخد ايه عشان نعالج البروستاتا؟ محتاجين ناخد حاجه اسمها سو بالميتو، ومحتاجين ناخد حاجه اسمها زيت بذر القرع، وناخد حاجه اسمها بيجيوم افريكانوم او الخوخ الافريقي. ممكن تلاقي الثلاثه مع بعض في حاجه زي اسمها بروستاجارد او بروستا كيور. تاني حاجه في العلاج هنستخدم حاجه اسمها سنافي 5 مللي جرام. هناخد من السنافي حبه يوميا. الماده الفعاله في السنافي هي ماده التادلافيل، وكانت مشهوره جدا. اول حاجه نزلت كانت السيالس 20 مللي جرام، وبعد كده نزل السنافي، بعد كده نزلت دلوقتي حاجات كتير ارخص بكتير من السنافي. ليه ال5 مللي جرام؟ لان احنا عايزين ناخد حاجه كعلاجيه مش عند اللزوم، يعني احنا ناخد حاجه كل يوم هنستمر عليها لمده شهر، وده بيعالج بشكل كبير جدا موضوع الانتصاب وموضوع القلق والخوف، وبيأثر بشكل كبير جدا على تحسين مستويات الانتصاب وتحسين مستويات المده او الفتره. طبعا لو ما لقيتش سنافي 5 مللي جرام او السيالس غالي عليك، فانت ممكن تلاقي اي حاجه بنفس الماده الفعاله وتاخدها ومفيش مشكله. لو بتعمل لك زغلله في عينك او مشكله ممكن تاخد معاها حاجه مسكن عشان تقللك الصداع اللي بتحصل معاها. لما هنعالج البروستاتا ونعالج الانتصاب احنا كده ظبطنا بشكل كبير جدا الاسباب العضويه لسرعه القذف. اما رقم 3 اللي احنا هنتكلم عنه دلوقتي فده مهم جدا جدا عشان يظبط لي الاسباب النفسيه. حاجه اسمها دابوكسيتين، هي الماده الفعاله اسمها سيلكتيف سيروتونين ري ابتيك انهبيتور، يعني بيزود
بيزود هرمون السيروتونين في المخ، وبالتالي بيزود احساسك بالسعاده وبيقلل الاكتئاب وبيأخر القصد بشكل كبير جدا ومرضي جدا لكل الناس اللي استخدمته. الاسماء التجاريه ليه هو حاجه اسمها ليجام وجوي بوكس. بيرجبلي بيجوا بتركيزات 30 و60 مللي جرام. هناخد احنا من ال 30 مللي جرام قرص واحد قبل الجماع بساعتين على الاقل. يا دكتور ايه رايك في بخاخات اللي هي البروكاميل او البخاخات اللي هي بتعمل على تخدير الجلد دي لما بتترش على القضيب؟ هقول لك ان الفكره في البخاخ ده اللي هو في ليدوكاين او زالوكاين او الكلام ده كل ده مخدر موضعي. للاسف هو بيقلل الاحساس، وللاسف مع التعود عليها بيقل تاثيرها، وفي بعض الاحيان بيأثر بشكل كبير جدا على اللي هو يقلل الانتصاب، فبيبقى المشكله برضو احنا ما عملناش حاجه. وخليني اقول لك لو انت اخدت الروشته اللي احنا اتكلمنا عليها دلوقتي ومشيت عليها شهر شهرين هتلاقي الموضوع بقى كويس جدا وبقى الامور ما فيهاش اي مشاكل. وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله هتلاقوا نتيجه حلوه جدا، لان هي الروشته دي اتاخدت لكذا حد ومجربه جدا وجابت نتيجه كويسه جدا. اتمنى اكون غطيت الموضوع بشكل كويس. دمتم في نعمه، دمتم في صحه، دمتم في فضل من الله. كان معاكم عمرو بكر من جوه الصيدليه، واشوفكم في حلقه جايه. سلام.